جبت لكم اليوم واحد الكيكه خفيفة ريشه وتوجد في وقفه ومعمره شكلاط اللي goût تاع هرمون السعادة يضرب في الالف. شوفوا هذيك الخفة وهذاك الشكلاط. يلا نجوزو المقادير. عندنا زوج بيض، وحده دانات ماكس تكون كبيرة، لا ماشي كبيرة ديروا زوج صغار، وحده تاع زيت ووحده تاع سكر ورشه تاع ملح وباطه حليب، ونحطوا المكونات كل مع بعضها، 1.5 فرينه ونص باطه كاكاو وزوج باكات تاع خميره. خلطوا كلش مع بعضه بال bras mixeur ولا ال batteur ولا ال hachoir، انتم احرار. هنايا بعد ما تخلط المكونات كل مع بعضها نروح نجيبوا البلاطو تاعنا ونطيبوها كاي موسكوتشو. كنحضروا ال glaçage تاعنا، عندنا فيه 100 غرام تاع شوكولا وعندنا وحده ماكس كيما راكم تشوفوا. ما عندكمش ماكس ديروا زوج علب صغار، وعندنا نص باطه تاع حليب. نذوبوا كلش في bain-marie وشوفوا داك الهشاشه تاع الموسكوتشو بعد ما طابلنا. دوكا نروحوا نديروها نحطوا ال glaçage انا على الوجه، وانا حطيت لي وحده كبيرة وزوج صغار. وزي التزيين النهائي كما تحبوا والشي اللي توفر عندكم. انا توفر عندي غير glaçage هذا. وشوفوا ديك الخفة، والله كليتها وفي وقفه ما فقتش.